حكم العاب خود على المبسم برد ضاعفي المسك وطعم طعم الزنجبيل جعل عيل تضلاك نورها فيها الرمد جعل قلب ما يحبك يقطع الصقيل يا نشيد السحر لا اسلم من نشد عزوته بولاد زايد مزهب بنت الدخيل يطرب القمري ويمسي يغني هالصرد والحمام اذا سمع يرت العهديل يا حمير اسلم وجاك الوفا مثله سند مثل غيث الحشر ناوي ويستخيل من رجال الأزد نعمين والعالم شهد ما نبي من خايف الجد والمثل استهيل ربعنا الأنصار فالحرب واردهم ورد حنظل منا شهيدا وفي الجنة غسيل جيشنا في بدر بدع وجود في أحد قطع روس الشرك بإيماننا يشفي الغليل ماني بالموت لو كان في شدق الأسد باعت الأرواح في سوق يسلم من يشيل لو رصاص الحرب يهميك ما وبل البرد فوقنا يا ابو علي في الجماجم ما تميل نشرب الدم مثل شرب الموله للفند ننشق البرود كان رياحنا النذيل والدخان اذا حضرنا الوضع كنا ذمد نكتح البه والقناع عندنا مكحل وميل طعننا صب الكلى والحشايا والكبد ضربنا بالسيف الاجرب على راس القتيل نلبس الاكفان من عزمنا يوم الوعد صدق الاخبار يا شيخ والكذب دليل كم روينا الطيب يا ناس عن خل وجد يطلب الجيد ويشرق به النذل الرزيل وش بعد تبغى نحدثك عنه وش بعد اقصر العقوات تكفى ترى المسرى طويل شيخنا لو حاكي شور انت قل يوزن بلد طفلنا من جودة الراي جا شيخ ثقيل والنميمة والخنا سوقها فينا كسد ما تسمعنا لهرجة حقير ما تغنينا بسلمى ولا نفور غد ولا تغزلنا من الوجد بالطرف الكحيل المساجد عزنا عاش والله من سجد والمصاحف ذخرنا روحنا الذكر الجليل والذي ما يعبد الله يموت من الكمد وش يبي بالعيش عير على المذود وبيل عن صلاة الفجر وين الذي عنها رقد تايه مخذول يا مشبه باصحاب فيل من يريد المجد يتعب ومن يزرع حصد والنجاة بطاعة الله وينم السبيل والله اللي صاحب الجود ما للجود أحد مدته تغني إذا قط بلش البخيل يقبل التائب وما الرد ما كنا شرد أمره النافذ ولو قلت هذا مستحيل لا
بصدق